يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم رح تكون الكب كيك. رح نعمل مع بعض ألذ وأطيب وصفة كب كيك على شوكولاتة ممكن تعملوها في البيت. أنا بعتبر هاي الوصفة من أنجح وصفات الكب كيك اللي بيضل فيها طري وهش وأبدا ما بينشف معكم حتى لبعد ثاني يوم. تعالوا نشوف المقادير مع المكونات. في البداية هون رح أحكي ملاحظة مهمة بالنسبة لنجاح أي وصفة كيك أو أي وصفة كب كيك، إنه لازم يكون عنا شرط أساسي المكونات بدرجة حرارة الغرفة. بغض النظر عن الوصفة اللي رح تستخدموها حتى تنجح معكم لازم تكون عنا المكونات بدرجة حرارة الغرفة. هلا هون رح نحتاج 4 بيضات مع معلقة صغيرة من الفانيلا ومعلقة صغيرة من الخل الأبيض. بالنسبة للخل بيساعد على هشاشة الكيك، ممكن تحطوه في أي وصفة كيك. هلا هون رح نخفق البيض حتى يصير لونه فاتح. بعدها رح أنزل السكر هون رح نحط 1.5 كاسة من السكر. استخدموا أي كاس متعدد الاستعمالات بالنسبة لحجم الكاس. هلا هون كمان رح نحط كاس من الزيت النباتي. أكيد ممكن تخلطوا إذا بدكم زبدة تحطوا نص الكاس زبدة مع نص الكاس زيت نباتي. هلا هون رح نحط كمان نص كاس من الحليب السائل. طبعا هون الحليب لازم يكون عندنا دافي. رح أحط كمان نص كاس من لبن الزبادي، لازم كمان يكون عندنا دافي. لبن الزبادي بيساعد على هشاشة الكيك. هلا هون عندنا الخليط صار جاهز. هلا هون رح نحكي عن الطحين. بالنسبة للطحين هون رح استخدم الكويتي، ورح نحتاج 1.3 الكاس من الطحين. طبعا هون رح نستخدم نفس الكاس اللي عيرنا فيه الزيت والسكر. وراح أحط كمان 3/4 الكاس من الكاكاو. هيك عنا المجموع رح يكون 2.5 كاس. كاس و3/4 الكاس من الطحين و3/4 الكاس كاكاو. طبعا هون عنا الكاكاو غير محلى. بالنسبة للبيكنج باودر رح نحط 3 ملاعق صغار من البيكنج باودر. شرط أساسي لازم ندخل المكونات كلياتها مع بعض حتى ما يكون في أي تكتلات من الطحين أو حتى من الكاكاو. هيك عندي بيكون جاهز. هلا هون رح أحط ربع معلقة صغيرة من بيكربونات الصوديوم، ورح أحط كمان نص معلقة صغيرة من الملح. هيك عندنا المواد الجافة صارت جاهزة. هلا هون رح أحطها فوق الخليط. طبعا رح أحطها على دفعتين. بننزل أول دفعة وبنحركها حتى يذوب الطحين. بعديها لهون بننزل الدفعة الثانية. رح أحكي ملاحظة مهمة هون، هاي الوصفة ممكن تستخدموها في أي قالب كيك، يعني مو شرط إنكم تعملوها كب كيك. كمان طعمها كثير رائع، يعني ما بتختلف أبدا في الطعم، لأني أنا مجربتها للكب كيك ومجربتها كمان للكيك. بالنسبة للصواني أنا رح أستخدم هاي الصواني، صواني الكب كيك. أنا عندي إياها سيليكون، رح أحطها على صينية حتى أقدر إني أتحكم فيها. بالنسبة لورق الكب كيك رح أستخدم هاي النوعية، ممكن تستخدموا أي ورق بدكم إياه. هو هذا بيجي ورق الزبدة، رح أحطه في صينية الكب كيك. طبعا ممكن ما تحطوه بهاي الصواني، إنكم تدهنوا الصينية بس في الزيت، بس أنا بحب أحط الورق. هلا هون رح أعمل شغلة، رح أستخدم كيس الحلواني وأحط فيه خليط الكيك حتى يساعدني في حتى أعبي ورق الكب كيك. هلا هون رح أحط خليط الكيك. طبعا حاولوا تعبوه قد ما تقدروا. تقريبا أنا هون عامل لي كيسين. هلا هون رح أحط الكيك، خليط الكيك. بتعبوها تقريبا ل3/4 ورق الكب كيك. تمام. لازم تعطوها مجال شوي إنها ينفخ معكم الكيك.
بهيك عنا الصينية صارت جاهزة. هلا هون رح أدخلها الفرن تقريبا على درجة حرارة 180 من تحت. تقريبا رح تكون في الفرن مدة 25 دقيقة ل30 دقيقة. طبعا بيعتمد على حسب كمية الكيك، كمية الكب كيك اللي رح تحطوها بالفرن. أنا هون أخذت مني تقريبا 25 دقيقة. هيك بعد ما خلصت خبزها. طبعا سهل جدا انكم تطلعوها من الصينية. زي ما حكيت لكم ممكن ما تستخدموا بهاي الصينية ورق الكب كيك، بس ادهنوا الصينية بالزيت وحطوا خليط الكيك. هيك عنا الوصفة صارت جاهزة. بتمنى انها عجبتكم، وبتمنى انه الفيديو عجبكم. واذا عجبكم الفيديو ما تنسوا اللايك للفيديو والاشتراك بقناتي، ويعطيكم الف عافية.